هذا السني 13. هذا 13، هذا السني. حال شباب. لك حال مازال ما تباعش حبيبي، ارواح. هاوليك لك حال 13 ونص. هاوليك حال 13 ونص. ها. معمر. 13 ونص. الله يبارك. بلاصة في مفتاح السوبيرة التركية في ال map تجيبك حتى لعندنا. زيد عيط في التليفون، هاوليك numéro تاع التليفون عيط. ندير contrôle technique. تاع 12 و 800 كاين، ماكش تاع 12. هذا 13 ونص، هذا لك حل. شحال هذا؟ هاو 13، هاو 13. اصبر، هاو 13. هاو ليك تاع 13. هذا ثاني 13، هذا 12 و 800 راه واحد ديه. هاو 15 ونص. هذا 15 ونص اللي حوز تاع 15. 15 ونص، 15 ونص. 15 ونص. هذا تبدا من 13 حتى ل 19 ونص. صور زمان. انا في مفتاح بيبي. 18، اصبر درنا درنا. نو هذا 18. خليه يمشي يمشي يمشي. هاوليك هذا 18، خير ما نشري مكريف. ها هو 18 معمر مفتاح، دير سوبيا تركية في ال map يجيبك حتى لعندنا. زيد عيط في التليفون. هذا هو 17. ما كاش رضا رباع كاين؟ ها؟ ما كاش رباع. ما كاش كاع. ما كاش. كاع خروف. كاع خروف واثنين. قول له على خشين تاع 18 اثنين، قول له الاخرى كاع. خشين كاع اثنين. هاوليك هذا، هاو هذا اثنين. شو قد منه الله يبارك، شو اثنين. هذا 17، هذا 17. 17 ونص هذا. 17 ونص الله يبارك. بالك 10 تاع 14 هاوليك لك حل، هذاك 13 ونص. رواح وزيد شوف تلقى تاع 14، يعني لك السومه. هذا 13 ونص، اقدرش نتجبدو والله ما اقدر. كاين هاو تاع 13 ونص هذا. هذا لك حتى 13 ونص. طيفال والله، طيفال والله ما نعرف شنو الطيفال حبيبي. شنو الطيفال هذا؟ ما فهمتش، عندهم اسماوات ما على باليش. ها هذا 13، هذا 13 ونص. لك حل هذا. شنو هو؟ حيان يا ودي، ولا غير تمشي في زريبه يطلع الله يبارك، عطينا عطينا. هاولي. يحيى شحال طالع لك؟ 350. ها؟ 350. روح عطينا. كاين. ها هذا تبيع 14 هذا. والله يبارك، دار l'affaire مولا هذا. والله والله الله يبارك، والله الله يبارك. هاولي. الله يبارك. تاع 9 ما كاش. ها هذا 13. هذا 13 هاولي. 17 يحيى. ها؟ وراه هذا. هذا اعطيك اطلع اعطيك. هذه شحال داروا؟ ما 13 حتى كان طريز. حتى ل 19. طريز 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 طريز، هذه طريز. طفل يا خو، ولا هنا راهم كاع خرفان وانا على بالي. ها هذا 13 ونص، هذا لك حال. 10 ما كاش. يا ولا بالي. يا صهيب. خاوتنا هذو كاع خرفان واثنين مخلطين، كبير فيهم اثنين. وشو هذاك الله يبارك بني هذا وباين. شو قلت منه؟ هذا 19، ها 18 هذا. ها. هذا 18، الله يبارك، شوف جمل، الله يبارك. هذا 18 حبيبي، لك حوس تاع 19، هذا 18 ها. 19 نحن نقول 18. طلعونا ال live. هذاك ولد وين على بالي ولد هذاك تخسي فيا تقول لي ولد كاع خرفان لهنا، ما كاش نهج كاع تاع 15 كاين. هاوليك هذا تاع هذا 15، هذا رضا هذا 15. هذا 15. هذا 15. هذا 15. اللي راه يقول لي انت مريض يا خو، روح سقسي، روح شوف ودور شوية وقول لي ما تلقاش بالسومه هذا. هذه تقدر تشريها، روح تشري ب 60. السومه قد ما تشري l'auto، يروح شري l'auto ب 13. دور وشوف خويا، دور وشوف، دور وشوف، دور وروح شوف. وين بلاصة انا في مفتاح حبيبي، دير سوبر تركيه في ال map يخرج لك، هاو لك ال numéro. تشوف الكاميرا يبان لك صغير، تجي قدامك تشوف، الله يبارك. لك حال، لك حال، ها هو لك حال 13 ونص، لك حال، هاو لك، هاو لك، الله يبارك. كان هذا لك، الله يبارك، 13. عندي كول، عندي. انا في بليده مفتاح حبيبي، دخل طلعت على l'usine تاع ال ciment، سوبر تركيه الصين، نقول لهم سوبر تركيه يجي بارك فيك حبيبي. لي رخيص 13 و 800 حبيبي. راك تقول لي الطفل اللي راه واقف في كبير وجايح نتايا. لك حل، ها هو لك حل، لك حل اللي يلحق به الاول بصحته. ها هو ليك 13 ونص. هذا 16. هذا شحال هذا؟ هذا 16. هذا 16. ونص نحسبوه. ها وليك 16 ونص، 16 واحد ديال. 16. ها وليك، الله يبارك، تقد من هنا. قال لي 14، كاين هذا. يبارك فيك نور الهدى. الله يبارك، يقول لك انا هذا 16 ونص. شو نقول لك يا رشيد، الله يهديك ان شاء الله. ها هو هذا 13، هذا 13، ها هو هذا 13، الله يبارك. تاع 10 ما كاش. 20 18 19. ها هو 19، ها هو باين 19. هذا وقيلا هما بيعوا، والله ما على بالي. تقدر تجبدو هذا، والله ما تقدر تجبدو يا حبيبي. هذا 19. 19. هذا 19، شو قد منه، الله يبارك. من المكان عبدو، رانا قلنا لك المكان هذا وش فيه. نوري لك السلعة تاع 12 ما كاش حبيبي، كاين تاع 13. هذا 13، هذا مكسر، الله يبارك. انا في مفتاح، كتب سوبيرة تركية في ال map تجيبك حتى لعندنا، وهاوليك ال numéro اللي يحوس يستفسر ولا يعيط. انا في مفتاح بليده. 15 15 15 15 يجيبوه لك. هذا شحال؟ ونص ها. 15 ونص هذا، 15 ونص. 15 ونص هالك. تاع 5 قط، تاع 5، تاع 5 ما كاش العام هذا، تاع 5 تلقاه مازال يرضاه. تاع 8، تاع 9، هذوك كاع تلقاهم، ولا يقول لي غالي هو هذو العمام غاليين، وروح سقسي جهة واحدة أخرى وروح شوف عندنا وقول لي إذا غالي ولا لا لا. الله يبارك، يبارك فيك حبيبي. كاين على كل سوم 13. كاين مبيوعين حبيبي، كاين تاع 14. ها هذا 13 ونص، هذا لك حل، هذا لك حل، هذا 13 ونص، الله يبارك. هذا 13 ونص، هاولي. مرحبا فيك حبيبي. يعني هكذا ب 15. هاوليك هذا مبيوع، ها الله يبارك قد منه. هذا شحال دار هذا؟ 19. هذا 19، شو الله يبارك قد منه. هذا الله يبارك، هذا 13. 13، الله يبارك منه. هذا 13 تاع 18، تاع 18 ورا تاع 18. ما تشوف. ما عنديش تاع 10 خويا كمان، ما عنديش تاع 10، كان 16 و 19. تاع هذا شحال رضا؟ هذا شحال؟ هذا شحال؟ هذا 18. ها تاع 18، هذا 18، الله يبارك. هذا 18. ما كانش تاع 10. هذا 18. خلاص كبسنا شوية، خليه يطلع ال live شوية. ما كانش تاع 10. وهذا تباع ب 14، الله يبارك. شو قد منه، الله يبارك. يبارك فيك حبيبي. هو راه الموطور تشريها ب 18 دوكا، كوكسي دير 34، تاع 8 ما كاش، تاع 11 ما كاش، 18 راك حبي. ايه حبيبي، روح سقسي دور وقول لي. تاع 10 ما كاش، تاع 11 ما كاش. كاين 16 ونص. قلت لك حبيبي يبداو من 13 حتى ل 19 ونص. كيما هذا شحال؟ هذا شحال رضا؟ هذا 13 ونص. 13، الله يبارك. 13. هذا 13، هذا 13 حبيبي. تاع 17 رواح وشوف حبيبي. كاين 19. الله يبارك، كاين الخير. بلاصة رانا في مفتاح بليدة. هنيس هاك شدة شوية، عييت طاري ولا يوجع. هاك هنا. السلام عليكم خاوتي، يبداو لنا من 12 800 حتى ل 19. يحيى يثبت لي اللي مكتوب ادم هذاك وراه. والله ما زاد بالي وراه. جبت ولا؟ هذا ب 19. قلت لك هذا ب 19. مرات 14 هذا. 14 ما فيش 14، 13 ونص. من 13 ونص 19. ها؟ 19. ورا تاع 19 ولا؟ تاع تاع 12، تاع 12، تاع 12. ورينا 13 ونص. 12 او 12، 12 و 800. هذه يبداو من 12 و 800 حتى ل 19. انا تشوف انيس من لا تشوف. 14 كاين. نعم، اما هذا تاع 19، ها تاع 19. الله يبارك. ها تاع 12 800 خاطر. خلطهم يروحوا لك. كاين هذا. هذا شحال؟ هذا دار 13 وهذا دار 13 ونص. هذا 13 ونص. هذا دار 13 ونص. ورا تاع 16. 13. تاع 16. 13 ونص والاخر 13 16. حتى تاع 17 ورا رضا. ما كاش تاع 8 ونص حبيبي. قدام supérette تركية حبيبي، يا supérette تركية تلقى matériaux، تلقى بلاكة بيع الكيباش، هبط معاهم. كاين تاع 14 حبيبي، كاين من 12 و 800 حتى ل 18 ونص. نحسب لكم تاع 19 18 ونص حبيبي. مرحبا بكم. هذا شحال هذا؟ وراه هذا 15 ونص هذا. وهذا 15 ونص، الله يبارك. ها كيف شو عليه الكلام اللي قلت لي 16، هذا 16 ونص حبيبي. 12 و 800 هذا ولا 13؟ لك حال هذاك 12 و 800، ماشي اللي راسو complet كحل. اللي قلت لي 16 حبيبي، كان هذا 16 ونص. هاك محرق لي منك. شوف اعلم كاش بحال كاين ثني وخروف، عندنا غير الخروف وثني هنا. لا ما كاش تاع 10، كاين من 12 و 800 ل 19 ونص. كاين من 12 و 800 ل 19 ونص. خاوتنا اللي حاب يجي ولا انا في مفتاح بليده، مفتاح كتب supérette تركيه في ال map يجيبك حتى لعندنا. 19 ونص هذا، ها هذا 19، هذا مبيوع، حنضرب به مثل برك. هذا راه مبيوع، هذا 19. اقسم بالله غير خير من نشري مكرم. ها وهاوليك السني هذا 13، هذا السني 13. هاوليك السني هذا 13. لك حال وراه، لك حال هذا 13 ونص. هذا زوج مبيوعين. هذا لك حل ورا، ولك حل هذا لك حل هذا 13 ونص. لك حل هذا هاوليك معمر، هاوليك الله يبارك. يا خو لا تغلوا الاسعار، روح بيبي دور وشوف قبل ما تنتقد واحد، دور وشوف شحال راهم يديروا، شحال السومه، وقول لي. هاوليك 13 ونص لك حل، لك حل اللي لحق بيه الاول دار l'affaire، ما حش يلقاها جهة واحدة اخرى. مفتاح بليده حبيبي، هذا لك حل ما نضمنلكش بلي حيقعد اليوم. خاوتنا كبسلنا شوية ال live، راهو خلوه يطلع ال live شوية. الله يسلمك. 13 ونص لك حل هذا، والله غير الله يبارك لك حل هذا اللي لحق به الاول بصحته. تاع 9 ما كاش. ها وهذا 13، هذا 13. ها يبداو حبيبي مثلا ديروها 13 ناقص 200 حتى ل 19 ونص. تاع 11 ما كاش حبيبي. لك حل لا غير شباب، لك حل انا عجبني لك حل. ها وليك لك حل لا غير شباب 13 ونص ما حش تلقاه من جهة واحدة اخرى. ولا غير ها وليك لك حل غير والله غير شباب 13 ونص. يريقليكم في السومه، رجلوكم في السومه مليح. اروح شوف، تهلاو فيكم باذن الله. بارك فيك. الله يبارك. والله غير يستاهل 13 ونص هذا، والله ما تلقى جهة واحدة اخرى 13 ونص هذا، غير الله يبارك معمر. شو اللي قدامه جاي ماشي هو طويل بزاف. هذا شحال؟ هذا 13 ولا 13 ونص؟ 13 ونص. ها؟ هذا 13 ونص. هاولي شو قد منه الله يبارك. هاوليك ها هو 13 ونص هذا، شو الله يبارك قد منه. هاوليك هذا حبيبي اللي حاب يشري يجي، رانا في مفتاح بليده يجي يلقانا ثم نتهلاو فيه. حبيبي، قبل ما تنتقد واحد وتقول له سراق، روح شوف حبيبي، من بعد ساهل. هاو هذا 18، هاو شو، الله يبارك. ها اصحاب دراهم جاو منا. السومة حبيبي ما 13 حتى 19 ونص، تاع 6، تاع 6 غير ما تاع 16 ما كاش، تاع 10 ما كاش، تاع 11 ما كاش، تاع 10 ما كاش حبيبي. دوك تاع 9 دوك تاع تلقاهم كاع ما يجوزوش. حبيبي انا خاطيني حبيبي، روح دور وشوف السومه تاعهم. و تاع 15 كاين، تاع 15 بيبي، اللي حوس تاع 15، تاع 16 وتاع 17 ولا تاع 19 يجي يشوف. هاوليك هذاك تباع ب 14. ها ها ها، بارك. هذا تباع ب 14. هاوليك حبيبي، اللي حاب يجينا في مفتاح دي سوبيرة تركية في الماب، يجي عندنا نتهلاو فيه. وخاوتنا هاوليك ال numéro اذا راهو يبان لكم، ادخل عندي شوف ال numéro اذا يخرج. شوف ال numéro اذا يخرج في الاخر تاع 12 و 800 كاين، هو يدير 13، نحسبوا لك 12 و 800. تاع 12 و 800 والله اصبر تشوف. هم كاين تاع 12 و 800 كاين. هاوليك هذا 12 و 800. ها واه راه مكتوب ال numéro، هاو قال لي مكتوب ال numéro، c'est bon. تاع 19 هذا وقع 18. هذا ما نعرف اذا تاع 19 ولا 18. هذا الله يبارك، هذا ما تقدرش تجبدو، اروع عاوني. هذا جبد، الله يبارك، هذا معمر، هذا اخر من شي مكريف. تاع 10 ما كاش، تاع 10 ما كاش حبيبي. ها هذا تباع ب 14، شو الله يبارك قد منه يكسر روحه في الجاية. شو تاع 15؟ ها هذا تاع 15، هذا 15، هذا تلقوا شي يجري شي يكسر روحه. تاع 19، ها هو هذا 19، شو الله يبارك قد منه. ارواح تهلا فيك، ارواح. ها 15. انت 15، هذا 15 ونص، هذا 15 ونص. هذا 15 ونص، هذا 15 ونص. خاوتنا رانا في مفتاح بليده، طلعت على وزين تاع السيمان تلقاونا ثما. هذا 15 ونص. طاح السوق، روح دور وشوف اللي طاح السوق. ما هو هذا 13 ونص، هذا الكحل، هذا الكحل والله غير شباب. هاوليك هذا 13 ونص الكحل هذا، الله يبارك. تاع 10 ما كاش. وعليكم السلام. راك تحلف حبيبي، طاح السوق، طاح السوق، روح شوفوا دور وقول لي. هاو هذا تباع ب 18، شو الله يبارك قد منه هذا. ها شو قد منه؟ راهي من 12 800 ل 19 ونص. تاع 8 ما كاش. خشين يبداو من 15 حتى 19، ها 14. هاوليك الكحل هذاك، هذا الكحل 13 ونص. هاوليك الكحل هذا 13 ونص. وهذا الصغير؟ اغلى كيف 19 ونص، احسبوا لك 19. هذا كان معيد، هذا. هذا 13. هاوليك 13. ها هذا 15. هذا هاو بان كبير اليوم كاع. ها 15، 15 ونص يدير 15. واحد تاع 8 ما كاش، تاع 8 دوك يجيب لك قط. ها هذا تبيع ب 14، هذا مبيوع 14. هذا نبيع 14 هذا اليوم. انيس ادخل، جبت ادم، ادخل جبدو، ادخل جبد لهم مبيوع، نقول لهم تاع 19 قد منه. هذا تاع ها هو 19، ها هو شو قد منه وشو ها هو ليك 19 تاع ادم. وراه اللي راهم مبيوعات، جبدو شوفوا اللي يحب الخشين. انا في مفتاح وهاوليك numéro، اللي يحب يستفسر ولا يعيط numéro وراه. ها هو، ها هذا 19، ها تباع، هذا تباع، هذا الله يبارك. هاولي كسلو تشوف هاولي. وهذا اثنين ماشي شارفين، هذا كبير فيه، كبار كاع فيهم اثنين، والاخرين خرفان معمرين كاع معمرين. ها هذا 14. ها اللي يحب لو يقول لك 14، هذا راه مبيوع 14. نضرب به مثل برك. ها هو هذا تباع ب 14، هذا والله ما تلقاه ب 14. هذا ولا تروح بلاصة واحدة اخرى غير يقول لك 15. كاين تاع 12 و 800. هذاك الكحل المنقط. غالي يا حبيبي، لك تقول غالي يا حبيبي، روح دور وشوف. ظهري ولا يوجع. تاع 12 وكاين تاع 12 و 800. سني هذاك برا، سني هذاك 13، نحسبوا له 12 و 800. تاع 18 ها هو والله تاع 18، اصبر تشوف. هذا 18، هذا 18 وقالوا هذا 19. المهم في هذيك السومه في هذوك نهار هذا 19 ها. وراه تاع 13. هذا تبيع ب 19 ومبيوع. هذا شو قد منه الله يبارك. تاع 10 ما كاش. هذا شو قد منه الله يبارك. هذا تباع 19. تاع 14 كاين. هاوليك الكحل هذا 13 ونص. هذا الكحل 13 ونص. هذا 13 ونص. عمر 13 ونص. هذا ما تلقاش ب 13 ونص، جهة واحدة أخرى. هاوليك هذاك 13، هذاك اللي راح يجي عنده مين يروح دوك يولي رايان. 13 وين رايح؟ تاع 9 ما كاش، تاع 13. هاو هذا 13 ونص. هذا زوج 13 ونص. هذو هذا 13 ونص. هذا شو الله يبارك قد منه 13 ونص. هذا والله الله يبارك. صور صور صور. هذا ب10 ارواح ودو. هذا 15 ونص، نحسبوكم 15. بيبي انا في مفتاح بليده، اللي كش ما خصو ولا يجي يشوف. مرحبا بكم. هاوليك ال numéro. هذا تباع ب 14. هاوليك هذا تباع ب 14. شو الله يبارك قد منه. هذا دوك تاع 14. هاوليك هذا ب 14. حبيبي لك تقول لي غالي. هذا العام هذا زادوا غلاو، وروح شوف بلايص واحد اخرين وقول لي حبيبي. تاع 20 عندي تاع 19 ونص. يحسبوا لك 19، هاوليك شريت منه، الله يبارك. 14 وراه تاع 14 يحيى. تاع 10 ما كاش ها. 14. يوري لهم تاع 13 ونص، ها هو ضربين تاع اليوم بعد يجي 13 ونص. يشوف. بحال هذا. هاوليك هذا تباع ب 14، ها هو موح، هذا تباع ب 14. هذا تباع ب 14. هم بيوع هذا. مبيوع هذا. خاوتي رانا في مفتاح بليده، ليك ما خصو ولا يعيط في ال numéro. ما هذا 15، ها هذا 15، ليك هذاك 13، لك حال هذاك 13 ونص. ظهري ولا يوجع. اقل سعر 12 و800 حبيبي، تاع 13 نحسبوا لك 12 و800، تاع 7 ما كاش وما عادش تلقاي تاع 7، راك تلقاهم قطوطة. وري لي تاع 15، تاع 15 هذا شحال؟ هذا فين لك حال من اللور؟ هذا شحال؟ هذاك والله ما على بالي السومة تاعو. هذا 15، اصبر، هذا 15، هذا 15 ونص، هذا 15 ونص. 16 ها هو هذا. تاع كاين تاع 12 و 800 par exemple، هذا 12 و 800، هذا. ها هو هذا. هذا وهذا 12 و 800، هذا 12 و 800. تاع 19 كاين تاع 19 ونص، نحسب لك 19. تاع رومانيا 5 كبير اذا صح لك عمر، كاين 4 ملايين واحد هما اقل مليون ما لحقوش جابوها. حبيبي لك تقول لي غالي، مانيش نقول لك بالسيف، شري عليا حبيبي كبير فيهم. كاين من 12 800 ل 19. كبير فيهم، ها كبير في كاين كبار تتلف لي من قوة، كبير فيهم. يبارك فيك حبيبي. ها وين انت ماش تبان لي كاع؟ هذا 18. تاع 10 ما كاش، تاع 13 كاين من 13 كيما هذا 13، هذا واللي قدامه 13، ها. هذا 13، هذا الزوج، هذا 13 ونص. Modérateur ما قيش لنا modérateur هذه كاع، modérateur اصبر دقيقة، ما عرفتش وين يا خو. هالي روح دور وشوف. هذا 13، هذا وين ما كان مفتاح بليدة دي سوبر تركيا في ال map يجيبك حتى لعندنا. تاع 10 ما كاش، انا في مفتاح. 13 خليه لي 10. تاع 12. إذا فيها نجي. تاع 12. اكل فيها حبيبي، هو نمشي خالص ب10، هو ما فيهم هذوك 800,000 بالكبش، شحال عنده فيهم هنايا؟ كبير كبير، كاين تاع 19. الو. كاين تاع 18 وكاين تاع 17 على حساب شنو سومتك. هاوليك هذاك par exemple هذا كبير، ها هذا ب 19 مبيوع، هاوليك هذا راه مبيوع، هذا راه مبيوع، هذا ب 19. حبيبي رواح يا خو رواح، نقلوك في السومة، مرحبا بك. تحب تشري تحب ما تشريش تحب تشوف رواح. مفتاح حبيبي مفتاح. أنا في مفتاح. خاوتنا كبسونا شوية الله يخليه يطلع شوية. وأنا في مفتاح حبيبي، مفتاح عيط في ال numéro يجيبك. تاع 13، تاع 13، هاو تاع 13، هذا 13. هذا السني 13 هذا. هذا 13، هذاك 13، هذاك سني. ارواح انيس، ارواح امنو. هذا السني 13. خاوتنا كبسونا شويه، خلوه يطلع ال live. شو هذا؟ الله يبارك فيك. هذا جمل حبيبي. مفتاح supérette تاع تركيا، كتب supérette تركيا في ال map جيبك حتى عندنا، تلقى matériaux ثم، تلقى بيع الكيباش matériaux. انا في ال matériau هذاك تحته، تلقى واحد الدورة هبط معاه في ال matériau. تاع 12 كان 12 و800 وطلع. هذا اللي قلت عليه دوكا جمال. شحال؟ ها هذا تباع ب 19. هاوليك هذا راهو خير من مكرف. هاوليك على حسب السومه تاعو خير من مكرف. يبداو من 12 و 800، 12 و 800. نوري لك السني هذاك، الله يبارك. هاو السني هذا السني هذا ب 12 و 800. ها هذا 12 و 800. هاولي 12 و 800، هذا نحسبوه له 13 ونص. هاوليك 13 ونص. كاين تاع 13، هاو هذا 13، هذا 13. كاين ما كاينش تاع 12 حبيبي، كاين تاع 12 و 800. هذا 15 ونص. هاودنا كبسوا لنا شوية يطلع ال live، كبسوا لنا شوية ويهبط ال live. تاع 15، ها 15، هذا 15 ونص. ها هذا 13 ونص. هذا لك تاع 12 و 800. ها هذا 12 و 800، هذا 12 و 800، هذا 12 و 800. ها بلاصة أنا في مفتاح حبيبي، مفتاح supérette تركية في ال map تلقى قدامها matériau. أنا ثم تلقى بيع كيباش ثم تلقانا ثم. كي إذا حصلت ولا ما عرفتش عيط في ال numéro. روح للجلفة، أهلا وسهلا، تدي أحسن سلعة جملة و détail. هاولي 13 ونص. هذا لك أنا ما كان في مفتاح حبيبي، مفتاح بليدة. هذا والله غير هذا لك حل. هذا والله مصباح وانا نوري فيه 13 ونص. هذا الله يبارك. هذا 13 ونص. سني 12 و 800 انا حسبوا لك حبيبي. ها؟ او طالع لك انا بعد. سني 12 و 800، 9 9 ما كاش. خاوتنا كبسونا شوية خاوتنا. يديا ولا ما يحرقوا. تاع 10 ما كاش. سني وراه، سني وراه. انيس دخل جبت لي السني هذاك، هاوليك سني. سني هذا الله يبارك. هاوليك سني 12 و 800. هاوليك. هذا اليوم عصر. هذا 12 و 800 سني هذا. سني 12 و 800. فراطس ما كاش فراطس. تاع 16 كاين حبيبي، رواح وشوف. 16 كاين. خاوتنا كبسوا لنا شوية خلوا ال live يطلع. تاع 13 فرطاس ما كاش فرطاس. تاع 12 و 800 هذا ونوريك لكم تاع 12 و 800. خاوتنا. دوكا نسكر ال live، التليفون déchargé. اللي حاب دوكا garder ال numéro ولا garder ال numéro عيط، رانا في مفتاح. مرحبا بكم كاع. يبداو من 12 و800 حتى 19. حنوري هذا الاخر، هذا 13 ونص. هذه هي يقول لي تاع 13، هذا 13 ونص. هذا اطفال ال live كاع واقع. هذا 13 ونص. هذا لك. هذا شحال هذا؟ 15، 15 ونص. هاوليك 15 ونص هذا. حاولت انا نسكر ال live.